محمد سيس راه التعاقد، ذاك الراب رخيص تيستاكم بالزردة. شو كيولي شو؟ انا زبي لا شرحت. ما شرحتش. راه تتحمس تقريبا. الله ما يتقال، فهمتي؟ وهادي راهي معرفة عامة وثقافة عامه، بما انه انا واحد الانسان عندي 30 سنة وعاشرت الدراري وكانوا الدراري تيجيبوا القراعي وكذا، وتنسمعهم تيتقرقشوا وبالفضول تنحلو تنشوف. اما انا الشراب اقسم بالله زعما ما عمرو جا ليا في فمي، زعما مرة واحدة وقيلا فاش كنت صغير كنطلع بيا واحد صراحة شي جوج المرات، بداك الفضول بين تذوق المذاق mais حار وتيحرق حرق ليا قرجوطتي بحال شعله عندك الشعاله هنا ولا العافية صافي. اما à part زعما نشرب كاس كامل ما عمرني زعمت، وداك الشيء تنخاف حيت ماما قالت لي ما عمرك تشرب داك الشيء، وقالت لي السخط الرضا، فهمتي؟ كاع الغزالة خيرا تحت الضحية. الراب مغربي خاصو مبادئ حرارة تنقى، ماشي باكية د التيد زبي راه حويتو المالية والبلاد باقا مكرية. نارا اش يقول هذا، نارا اش يقول هذا. اويلا عباد الله، اويلا عباد الله، سامحوني اللي درت ليه شي حاجة، سامحني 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 لا ظلمتك، سامحني لا جيت لك فلوسك، سامحني لا ما رجعتكش الكريدي، سامحوني سامحوني عباد الله، سامحوني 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 اخويا، سامحوني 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 الاخوان، سمحوا لي، سمح لي انت تتشوف فيا دابا، سمح لي. دوز لحدا خوك تقادو بوس فلو جامع بين جوج اقود خوردات الراب المغربي. عرفتي اش قال صاحبي هنايا؟ راه ما يمكنش، اش بيشرح فيها خاصة، راه ما يمكنش، راه ما كرهتش نغوت، انا باغي نغوت والله باش نخرج ديك الطاقة اللي فيا. كيم ماكدو. دوز لحدا خوك تقادو بوس فلو جامع بين جوج اقود خوردات الراب المغربي كيم ماكدو. كيفاش كي ماكدو؟ ما علاش قال ماكدو هنايا؟ انا الصراحة ما تناكلش ماكدو. انا هادي ماكدو انا مقاطع اخويا، ومقاطع اي منتوج، نعاون خوتي في فلسطين بداك الشيء اللي قدرت. والصراحة ماكدو فاش كنت في فرنسا ما كنتش عارف اخويا، لكن فاش عرفت وليت اخويا تنستعمل غير المنتجات المحلية بالرجوله ولا تنتقدى كدا، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. تاريخ الراب اللي كتبو راه في اللوح مع الاليبا. سلام الله سيدنا تقود خوردات الراب المغربي كيم ماكدو. تاريخ الراب اللي كتبو راه في اللوح مع الاليبا. سلام الله سيدنا الهرم. تاريخ الراب راه مع اليوطي. اليوطي هي اشنو هما اليوطي؟ اليوطي هما واحد المدارس ديال الناس اللي لاباس عليهم، تيقريوهم غير بالفرنسي، ما تيقراوش هاد المدرسة ديال الفون الفون باء باء دي دي دي، هادوك تيقراو القرايات بصح. ماشي انا تيشدني بنادم تيكتب لي يقول تفاحة كريم اكل الخبز. اليوطي بحال قلتي مدارس الميريكان تيقراو فيهم الناس البورجوازي والناس الاليبا، وراه vrai هادي حقيقة اللي ما نقدروش نكذبوا عليها. هادوك الناس هما اللي تيقراو هادشي، حيت الاغلبية اللي تيقراو فهمتي في المخزن ولات واحد الظاهرة تاع الناس ولاو تيشدوا ولادهم تيمشيو تيقراوهم في ال privé، حيت معروف بانه la base راه بغيتي تقرا خص يكون عندك القراية مزيانه، فين غتقرا في ال privé، حيت هذاك اللي تيقراو malheureusement كاينين اساتذة تيجيروا خدمتهم وتنحييهم، وكاين اساتذة اخرين تيدخلوا تيجبدوا التليفون. بحال وحده كانت تقريني الله ياخذ فيها الحق، واحد الابتدائي نسيت سميتها، تدخل وتتقول لنا ديما جيبوا 10 دراهم باش نديروا الحفلة، في الاخر ديك 10 دراهم عاد تشري بها العكر وتشري بها ما عرفتش داكشي. علاش؟ حيت هذوك تيكونوا خدامين عند الدولة، الدولة تتكون تدوز لهم ديما الصح. انا يعني هو يخدم ما يخدمش هو. ودابا نشد نحوي الزمي بوا واحد العزيه هي سببي تسقطاتني في الثالث. انا صح سقطتي في الثالث، سقطاتني في الثالث، نجحت في ال six، نجحت في السادس، نجحت في التاسع، نجحت في cinquième، في sixième، في الباك، نجحت فيهم كاملين. الثالث سقطاتني بنت القحبه. عمرني سمعت بشي واحد سقط في واحد عرفتي علي، عرفتي سكوزمي، واحد الاستاذة في مدرسه الحكمة والفضيلة في المسيرة، غنسمي ديال امها انا مدرسه سميتها حتى هي، كون عرفت سميتها نسمي ديال امها. قحبه اش كنت كدير ليا؟ كانت تمرقن بيا ياك، تضحك عليا بنت القحبه الدراري اللي تيقراو في المدرسة في القسم معايا، وكانت كتضربني وتتقول لي، تقول انا امك غادي نفعل لك وغادي نطرق لك وغادي نكدا، وانا كنت كنسكت تنسكت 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 تا داز شي عام، تا داز صافي سالات القراية، تا مشات هي، وانا نقول لها لامي، قالت لي امي كون قلتيها لي من الاول. نار القليل. بنت الحرام، وفي الاخر سقطاتني، وفي الاخر بغيت نتحول من ديك المدرسه، جيت ل ISTA وما يقولوا لينا واش بغيتو نديرو لكم transport. اسير تقود، transport ولا زبي، اولاد القحاب، مسقطيني، تخلصوا الشهر للشهر، في الاخر مسقطيني هذيك بات ديبريسيني بنت القحاب، تدخلني في اكتئاب لدين امو. اشوف اي استاذه تبدا تمرقن بالدراري، خصوصا اذا كان الثالث، الرابع، الثاني، لتحت، تمرضوا يا الزبوبه، راه تحقدوا على القرايه. ولكن ملي جيت شوف، بعت مدرسه الفلوس وجيت للمدرسة نتاع المخزن، وقال لي با مدرسه الفلوس، قلت ليه لا، بغيت المخزن، ودخلت للمخزن، فهمتيني، وبديت تنقرا فيها واللعيبه. تلقيت شي اساتذة الله يعمر هذا، واحد الاستاذ البرجاني، واحد الاستاذ صلاص، وواحد شي استاذات ما يمكنش، واعرين واعرين بزاف، واعرين بزاف والله. مخزن الله يعمرها. مخزن واعرين وحق الرب. حراري تنقى ماشي باكية التيد، زبي راه حويتو المالية والبلاد باقا مكري. ماشي باكية تاع التيد، زعما باكية تاع التيد خصو يتنقى. يا ربي يا ربي. انا معنى بها خصو يتنقى، حيت التيد بعض المرات تيخلي les taches، حيت التيد واش انت مريض؟ تيغسلش كلشي، خصو واحد يتنقى. النهار عمرنا الراب خصو يتنقى. ال track شحال فيه؟ 3 دقائق ديال البوقال، شحال مصيفط لي؟ اقسم بالله 9 و45 دقيقه. قلت لها القلاوه فيلم هذا، اش بين ندير ليه؟ فهمت، يعني ما فهمت. دوز حدا خوك تقادو بوس في الجامع بين جوج عقود خردات. الراب المغربي كيما ماكدو، تاريخ الراب اللي كتبو راه في اليوطي مع الاليبا. سلام الله سيدنا الهر مسرح البهايم، تفيدناش من بطاقة فين بعد الفنان مليوح في الازقه. فنان مليوح في الازقه، زعما جي شوف هذاك الشيء اللي قال الاول ما نشرحوش، ما بيتش نشرحو، سمعتو اش قال. المهم داكشي اي حاجة مذكور فيها، فهمتيني، صافي نسى، ما باش ما نشرحهاش الدراري، حيت اللي باين باين. انا ندوي لكم على بطاقة الفنان، حيت زعما بزاف تاع الروابو، بزاف تاع الفنانه، malheureusement تنشوفوا ممثلين اللي عطاو بزاف الفيلم المغربي واللعيبات ومساكن تيموتوا الموتى تاع تيكون فيهم ال cancer وما تيتسوق لهم حد، الفنان ما عطاش ليه واحد القيمه، هادشي اللي بيك زعما تيموت. اغلبية تاع الممثلين المغاربة اللي في واحد الوقت اللي تفرجوا فيهم والدينا، تفرجوا فيهم حنايا في واحد الوقت، اصاحبي في هذا الوقت هادي مساكن مرض، ما عندهمش فين يباتوا، ما عندهمش الدواء، ما عندهمش كذا، ضايقه بهم الدنيا اصاحبي، اقسم بالله تيبقى مسكين، تيبقى مسكين، تيبقى مسكين، تيموت اصاحبي وحق الرب. قارو تلقاه فنان ضحكك في رمضان ولا ضحكك في شي فيلم ولا كنت تشوفه في التلفازه ولا rappeur غنى لك، وبهذيك البطاقات الفنان تلقاه مسكين في الزنقة تيتمرمد، فهمتيني، كادي ماشي. خلاها الناب ناس طباك حضروا غير النواب اكثر من الفقاء، انت مسودي سهلة ايس كيوب غويه اليهودي، حقاني كنقول لك كنعيشها مبلي. صراحة هادشي كان خصني ليه lyrics، هادشي ما عرفتش ما حطش ال lyrics، زعما اللي بغى يفهم شي حاجة يفهمها، بحال هادشي ما خصكش تحط فيه lyrics، صراحة ما خصوش يفهم. انا عارف صافي، راه عين في ال réaction. كيما ماكدو، تاريخ الراب اللي كتبو راه في اللوت مع الله سيدنا الهار مسرح البهايم، تفيدناش من بطاقة فين بعد الفنان مليوح في الازق. سرح البهايم، شنو هي سرح البهايم؟ لا علاش معنى انا بسرح البهايم؟ سرح البهايم هي بنادم اللي مكلخ. انا بالنسبة لي بنادم اللي مكلخ وما عندوش دماغ راه بهيمه. تجد منها. الله عطاك دماغ وانا قال لي تسرح البهايم. تيهضروا على دوك الناس اللي تيكونوا في المهرجانات وتيمشيو كذا، انا فاهم، شوف فاهم الفيلم، اما تنبيش نهضر على شي حوايج الدراري، حيت قادي ماشي، والله الا قادي، والله راه ما يمكنش هادشي. زعما انت عندك دماغ ولا قلتي بيك انت تسرح. باقي شحال من حاجه. كاين اللي فاهم وكاين اللي ما فاهمش، كاين نعيم الجهل اللي هو تتكون في واحد الجهل ما، وكاين شي حاجة ديال الحقيقة المرة ولا ما عرفت، فاش تكتشف الحقيقة تولي دماغك تتعيش الرعب، تولي الحياة بالنسبة لك زايدة ناقصه. ولكن فاش تكون في ذاك نعيم الجهل اي حاجة تتولي تبان لك زينة وتضحك عليها، ولكن فاش توصل للحقيقة المطلقة في راسك تتعرف بانه طارين شي حوايج ما يمكنلكش تهضر عليهم وكذا، وبانه انت راه تتولي تتجيك الحياة بحال عايش في الحبس، راك محبوس في واحد الحبس اللي هو كبير، ماشي بالضرورة عنده القضبان. bro خيالي هادشي، كتبه خيالية، كتبه خيالية، كتبه ما يقدرش اي واحد يكتب بحال هاد الكتبة هادي بالرجوله الصراحه، خصوصا في 2025 بحال قلتي. شوف ما عرفتش اش بيوصل بهاد ال track هذا. ندير معاك واحد اصبر. خلاها الناب ناس طباك حضروا غير النواب اكثر من الفقاء، انت مسودي سهلة ايس كيوب غويه اليهودي، حقاني كنقول لك كنعيشها مبلي صايبين. ما فهمتش هاد السطر هذا، سمعت انا ايس كيوب يولي يهودي. لا قلاوي لا خلاك تصنت. خلاها الناب ناس طباك. خلاها الناب هو واحد ال rappeur اللي الله يرحمه من هذا الفيديو هذا، واحد ال rappeur اللي كان مع واحد الدري تاع تريسينتي دوزي تريسينتي ومسكين توفى، وراه بزاف تاع الدري بارطاجا، وكان تا واحد ال rappeur تيهضر كان عنده راب زوين. وجابتها الفرصه، الله يرحمه والله يرحم جميع المسلمين اللي ميت لي شي واحد من عائلته، الله يرحمه. قالها قالها الناب. حضروا غير النواب اكثر من الفقاء. MC مسودي سهلة ايس كيوب غوين يهودي حقاني، كنقول لك كنعيشها مبلي صايبيلو شيوكا. كل ما كنت انا اللي شاد الملك ورا غرقات بكم الفلوكه. امل مولاي حزيب مومو ديال عيني حزين، هواش اللي حاكم امه فيها بحالك فين باغيين. شو كيولى شو؟ باش يسمع الغرب، باش يسمع الغرب، باش يتصل باقي. ميديس. يدبر على ويطلق، اسكت اسكت. بغى يشرح، بغى الادسنس ولكن ما بغاش يديرو. لا انا ما حد يلوح القلاوي ولا لا حوال. غيلوحو غيلوحو، اش تمرين الا ما لاحو حويني، انا عارف صبير يا صاحبي. زعما اللي وين لوحو. يهودي حقاني، كنقول لك كنعيشها مبلي. حقاني تنقول داكشي تنعيشها مبلي، زعما داكشي اللي عندي تنقول، واعترف هو انا بالبليه بانه مبلي وتنعيش عيشه حقيقيه، داكشي اللي قال لي دماغي تنقول. صايبيلو شيوكا، كل ما كنت انا اللي شاد الملك ورا غرقات بكم الفلوكه. كون انا ما شاد بكم يكون غلقات الفلوقه، زعما انا باقي تنهضر وباقي تنخرج بحال هاد الحركات هادي. الله يلحو. انا pause تشوفوا تا واش يغني على البنات وعلى الحبيبة ولا نشري فيلا والحياه، فهمتي؟ زعما انا باقي تنخرج بحال هاد التراكات، انا اللي قابض بكم الميل، زعما نتوما كاملين زعما بحال انا contre بنادم، فهمتيني؟ وراه vrai صراحة. هاد اللعيبة اللي قال vrai. امل مولاي حزيب مومو اما المولاي الحزيب، زعما تيهضر حزيب الدون بيك. ديال عيني حزين. مومو ديال عيني حزين ياك الرجولة pause. نوا هذا نووي، هذا قنبلة نووية مسيطرة. واش اللي حاكم امه فيها بحالك فين باغيين نزيد يعيش بعاشة سليم شيدي. راكم سمعتوها، راكم عارفين سمعتوها، انا ما نهضرش على هادشي حيت باين. ميل كره غرقات بكم الفلوكه، امل مولاي حزيب مومو ديال عيني حزين. ناري ناري. واش اللي حاكم امه فيها بحالك فين باغيين نزيد يعيش بعاشة. زعما فيها بحالك فين غادي يزيد، تيهضر على البيك، زعما تيهضر على البيك، زعما تسمع قاعدة. المهم راكم عارفين بلا ما ندوز. سليم شيدي راه كلاشا مو ترامب وانت قد. عاش سليم شيدي اللي كلاشا مو. انا بحال قلتي، كبر بسليم شيدي، سليم شيدي اللي هو الامينيم. كلاشا مو. امينيم. إيمينيم. واحد الوقت كان في واحد الوقت مع الوقت تاع الامريكان كانوا غير بحال قلتي دوك قلاوه اللي هما العوازه، هما اللي قابضين الراب، وجا هو وسطو اللي بيض، وسطهم بيض وبدا تي رابي. امينيم واحد النوع اللي جا هو يخربق الراب تاع الامريكان، اول بيض غيخربق الراب تاع، حيت انا ديك الساعة كنتي ترابي وانت بيض عيب. يطلق ما يطلقش نيشان يرجع. فهمتيني؟ وكان قليل شي رابي بيض، كان عوازه وما شي رابي وباسلين. امينيم كلاشا مو، راه مو كانت دعاتو. راه مشي نجيب دوره في فهمتيني؟ راه بانكوك معروف ورجع. امينيم، امينيم كان كلاشا غنلقاه مو. باقي. امينيم باقي معروف ولا واحد إمينيم. الانسان اللي ما عندوش حدود لل clash، يقدر يكلاشي راسو، يقدر يكلاشي اي واحد. با علاش هو انا قال ليه امينيم كلاشا مو، زعما كلاشا الانسان اللي عطاتو الحياة لهاد الحياه، هي اللي بزلاتك، هي اللي بزقاتك ولداتك. تخيل معايا واحد الانسان مكلاشي مو، واش فهمتيني؟ امك راه امك تيجي من السخط وتيجي من نهار الرضا، واش فهمتيني صاحبي؟ راه واحد المثال هنا خيال صاحبي. دب دماشة وكيزريك الباشا، كنديرو الراب ماشي collection، سير تكا حدا البيانو دون كيشوت واحد في الدي بي اف، كتعاود الريك الضحكة خارجه غير بزز. اما الفوق تي بي اف هو الاستوديو ديالو، قال لي استاذ زعما تما ريكوردي وضحك وديال. التغاشى محمد سيس راه تعاقد داك الراب رخيص تيستاكم بالزردة. تخرب الضحك. لا تضحك على الصبر، انا الدراري جامع الكر. انا جامع الكر في ال track والله. سمعتوها ياك؟ انا ما سمعت والو اخويا، انا يسمك. انا راه سمع داكشي سمعتو، راه هو اللي سمعت. سمعتيها وحتى انا سمعتها، هي هذيك ما عرفتش بتقول شي حاجة، يلا قول قول، قلت انا قول. لا لا، انت واحد ما قال فينا كاع. لا، سمعنا نفس الحاجة اللي واق سمعتي. مشات صافي، سمع. نو سكيبي ال track كامل، انايا ال track كامل. كتعاود الريك الضحكة خارجه غير بزز. اما الفؤاد تغاشى. محمد سيس راه تعاقد ذاك الراب رخيص، تيستاكم بالزردة الجيش اللي بغى الزنادقة يقصدنا حنا الافارقة. اما الملك راه غير dossier في الكتابة كبيرة كتبها الاكاشا، شتك. وناري واو. بين غوت والله ما يمكنش. سخن سخن سخن. عرقت والله حتى عرقت، اقسم بالله الا عرقت. لا لا صعيب القليوه، ال track هذا بالرجوله track صعيب صعيب. الدراري طلع لك واحد الصد خيالي واخا انت مالك. عرفتي قلبي قيس قيس. انا غير تنتصنت، انا ما كاتب ما داري ما ليا حتى لعبه في هذا الشيء هذا bro. قال لهم انا ما كاتب. نسى والله الا نسى بالرب. شوف بوز فلو منين دار هاد اللعيبة عارف. الاخر حماقت. واش شحال ما باقي سمعت بحال هاد التراكات هادو يا المعلم. من يامات MC Crazy، لا بعد Mister Crazy تنزل عليا كاع سميتو، ناض بيقول واحد اللعبة قالوا لي هاجي لهاد شاك شاباني هاك لاباني، رجع للور واحد شوية بقى بعيد هاك شاباني. يا المعلم ما غيلوحش ما غيلوحش. ولا تمونطا مزيان. لا تيخاف تيخاف خويا بوز راه ما تتكلاشيش البيك، انت راه مشيتي بعيد مشيتي بعيد اخويا بوز، مشيتي بعيد مشيتي بعيد. ح ح ح ح المعلم. بدا علينا الوالد راه عنده بحال كي بوز كي بوبا، كلنا غير ترجمان تخاصينا في الحرب البارده ب culture منقوله. الشيخ دريس راه جمع الناس والعار عندك تجاوبوا كلنا غنتقاسوا. يا راس الفوله يا زورك والنداي بالطور سندي اللي بالطور بلا أرض قسم يبدوني أكون دماراسي ورسواني جريدا أباب الأمر يقاش داوتين ويوفوس جاسمتي خوال ريخة العود والسين أجاكن واجب خايب راخا يسحر البشر وراخي شي حاجة البشر. انا واقع تيهضر على البشر خايب، عا تسكرت شي حاجة لمرت البشر. هادشي هذيك خاصها غير جبت سكرت ما تسكرت الله يهديك. صعيب صعيب الدراري ال track هذا صعيب. بلاتي نشوف. قال له هذا هو الابداع ديما ال top. هذا باغي غير الضربة. قال له هذا هو الدقيه ديال الدراري نتاع هذا هو الابداع. واه انت ماشي كعكه انت مقود. واو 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 king. انت سمعتك باق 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 حل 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 باق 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 باق. لا لا مع تلاح هذا مع حل ما كاين.